قهوة، فد شي. شو جاي تسوي؟ ها؟ شنو ذن؟ والله خيط مال حياكة هذا، مو؟ بس ما ادري شنو شركته. NK. NK؟ وهذا شو بيك صافن؟ ليش بيا وياك؟ ها؟ هربتني. استوى مستلم لك سلفة 3 ملايين، بعد شو تريد؟ هاي البنات على هاي السوالف، دانتيلات، قطع، لزقات، مدري شنو مال هاي البكرات، كل شي ولونه. اكو يمكن حتى نوعيات، انا ادري بيهن نوعيات، يمكن اكو ثخين، اكو صغير، اكو كبير، مدري شلون صايرات. هذا شنو هذا؟ هم دانتيل، بس هذا يمكن مطاطي. هاي نفس النوعية بس أبيض. والله اللي يدخل هنا يدوخ. الشباب اللي يعرف هاي النوعيات خليه يقول لنا، لأن أنا أول مرة أدخل هيك مكان. هاي نوعيته شنو هاي؟ هذا هم نوعية ثانية، أعتقد إني مال نسوان هيك شي، بس والله الألوان حلوة، حبيتها. يبي يفتح لي محل، شنو رأيكم بالفكرة؟ لا مو وياك. هذا شنو؟ هاي مال تورة ها؟ مال شنو؟ مالتها. حلو. خوش والله اكو شغلات. على الاقل لا رجعها. هذا اللي تفتح بيه الدقمة، ما ادري شو اسمها. كيسة قوية لو خفيفة؟ ها؟ والله شغلات انتم ما تعرفون، انا ما اعرف لهم. هاي هالشي بعدين كيكة بس. هذا عن العين، لا تطقوني عين ها. جيك صغيرون. لا شغل وياكم، هذا مال أوبرا، لما لا تأذى الإيد. هم يوم مليت من عندها لو؟ لا لا لا، بالعكس، أفكار متجددة دوم. اليوم موديلات. اي عاشت ايدك. السنة الجاية موديلات ثانية، فحلوة. والحجي قدم لنا قهوة وشكرا له. الله يحفظه. محله بالعشار، وين مكانه؟ هذا شارع صياغ الذهب والفضة. حلو. العشار خضارة. العشار خضارة. الأسعار شلونها؟ مناسبة عندك؟ مناسبة حلوة، خوش سعر. عاشت ايدك. سأل اشربوا القهوة عنده ونشوف طعمها، أكيد راح تطلع حلوة ما دام نريد الحجي. الحجي قدم لنا قهوة مجاني، شكرا له. دخلنا شفنا المحل مالته، شفنا الأجواء عنده، الأسعار ولو أنا ما سألت عن الأسعار، بس كانت الشغلات كلش حلوة. شكرا. السلام عليكم. سلام عيوني، مرحبا. هسه احنا حاليا جاي ندور على هذني البكرات مال الخياط، ما ادري شو يسمونها. فجاي ندور بالعشر ونشوف اذا حصلناها حصلناها، ما حصلناها نظل نفتر. بس يكون يخليك بيها وعصرك. صيدها. اخيرا رحنا للمكان. السلام عليكم. مو هاي البكرة اللي تدور عليها؟ يمكن هاي السوداء اللي يدور عليها. بنا على ايش قد حجي؟ 1004. كم متر هاي بيها؟ 250 متر. قص 1004 هاي ها؟ شنو نوعيتها هاي؟ تركي. كله تركي هذا ها؟ تركي، ايراني، صيني، بس اكثر شيء تركي. الصيني بلد. الصيني كله على وين هنا الصيني عندك؟ لا. عجيب على العقلاية عجيب. الصيني. يعني تفرق عن ذني ها؟ اي. عقلاية. شلون سعرها الصيني بلف ها؟ يصير عادي؟ 2000 سعر هاي. يخدم ولا تلفون صار. يلا يلا. هذا الخيط شلون سعرها؟ هاي باربعة طولها 20 متر. بأربعة طولها 20 متر. هاي ايش سعرها؟ هاي ب 10. كم متر هاي؟ 80 متر، هاي مال طير، مال شغلات، هذا في قوارب، خيط جلدي. مال طير، يصير للطير اي شيء ها؟ خيط جلدي جلدي. جلدي. شنو صناعته؟ شنو صناعته؟ كله صيني. كله صيني. هذا هم صوف تركي لماعي ب 2000 ريال هاي. عبالي ليفه. صوف تركي لماعي هذا ها؟ ب 2000 دينار. شنو هو؟ كلبدون. مال سبح لماعي. كلبدون مال السبح لما. قد سعره؟ 2000. 2000. هذا قماش سبح. قد سعره؟ 2000 هاي طولها 90. 90 متر. مال السبح كله ب 2000. مال السبح كله على 2000 هاي، هم صيني يمكن مو؟ كم متر هاي؟ مبطوطات. 70 متر. 80 متر. مبطوطات. عشار، البصرة العشار. وين خلف بالعش؟ الامير. وين؟ خلف الامير. خلف الامير. شلون هالاسعار عندك حلوة ها؟ ان شاء الله حلوة. ان شاء الله. وين هو محمد؟ هذا محمد. ايش بيك ضايج محمد؟ ما ادري ماكو لا اعراس ولا. ليش؟ بالعكس هالايام اكو خوش اعراس. هذا اللي بردات مو لو شنو؟ ستائر نعم. ستائر. التركي شلون سعره؟ تركي اكو ب 10 وب 15 وب 20 حسب ال quality والجودة مالته، والصيني كذلك. نقدر نشوف التركي؟ هذا تركي. هذا تركي. هذا تركي. الاسود. الاسود هم تركي. منا بعد ما عندك شيء تركي ها؟ لا هذا تركي. هذا صيني. بس حلو هذا قماش. زين وذني شنو نوعيته ذا؟ هذا صيني. كله صيني هذا. ايش قد سعرهم ذا؟ هذا المتر 10. 10 المتر هذا؟ وهذا هم نفس الشيء؟ نفس الشيء. هذا هم نفس الشيء ذني كله. اي نفس الشيء ذني القماشات. هذني شلون اسعارهم؟ ذني جاهزات مو يجن؟ لا تفصال شغلنا. ها تفصال. شلون اسعارهم ذن؟ 100 و 150 وانت هسه هاي حسب هاي 200. 100. قماش شنو قماش تركي لو شنو هاي؟ صيني. صيني. هذني نفس الشيء لو يختلفن؟ هم يختلفن؟ تور ها. وين؟ هذا كله. ها بعد ماكو شيء ها؟ بس البراد ها. هذا اللي يتركبون لهن يمكن على اللعبة. تشوفون هاي ب 5000 دينار، هاي ب 100000. هاي ب 100. نوعيتها شنو؟ وين مسوينها؟ لاني صدقا للعراق انا الوحيد، والقطر وللسعوديه والكويت. يعني بس انت الوحيد اللي تجيبهن ذني. انا الوحيد انا اجيب، وعندنا بمعرض شو اسمه معرضكم؟ ستائر ابو جلال. شو اسمه؟ ستائر ابو جلال. ستائر ابو جلال. شنو ذن تركيا شنو؟ رجال خوش نوعية ذن ها؟ درجة أولى. الاسعار ماي محلات سيد باقر. ايش قد اسعارهن؟ set هسه بيش؟ الدرزن ما يعبر 5000، 3000، 4000. ايش قد بي؟ 12 مو؟ 12. كل النوعيات؟ ايه، مكاننا بالعشار. وين؟ سوق الدانتيل. حلو. محلات سيد باقر، تعال يمنا وحياكم الله. صار تدلل يا بعد روحك. هذا الخريطي 5000. عندك هاي النوعية 2000. وهذا العلوشي 2003 و5. هذا تمر برحي بالدبس الابيض. تمر برحي بالدبس الابيض. حلاوة البرحي. حلاوة البرحي هذا. حلاوة البرحي. هذا هم نفس الشيء ها؟ هذا دبس اسود معسل بالاسود. دبس اسود نفس السعر ها؟ نفس السعر هم، 3 2 و5. 3 2 و5. عندنا هذا التمر هنا، عندك برحي كله برحي. هذا التمر كله برحي. اي، هذا الواحد بثلاثة هم 2 و5. الواحد بثلاثة 2 و5. وهاي الكبيرة ب5. وهاي الكبيرة الواحدة ب5. وهذا عندنا المعسل الواحدة ب5000، تمر البرحي بالدبس الابيض. هذا المعسل؟ اي. ليش؟ هم ب5 هاي. 5 هاي الوحدة. وهاي اخر وحده بدون نواه. بدون ما نو بيها ها، يعني ما بيها فصم، بدون فصام 5000 هاي ها؟ ولا الراشي شلون سعره؟ الراشي هذا طاحونه شغلنا. يعني شغلكم شغل. اي، شغلي انا طاحونه. ماشي ايدك. هاي الوحدة ب3 و2 ب5. هم 2. هاي عندك الوحدة ب4000 وعندك ب6000 وعندك ب5000 على الاحجام. عاشت ايدك. زين هذا شنو هذا؟ هم دبس؟ درجة أولى. هذا دبس دمعه مال برحي. يعني هذا هم شغلكم لو شنو؟ شغله كله شغله. هذا عنوان تليفوني ورقم تليفوني كله متوفر هنا، يعني على الطلبيه، طلبية هم من محافظات نودي. هذا مال ابو الخصيب. اي، برحي. دبس دمعة البرحي. برحي. رقم موبايله. هذا شنو هذا؟ هاي زيوت طبيعية مال علاجات. هاي الزيوت طبيعية مال العلاجات. تستعملها علاجات مفاصل، مال تساقط شعر، مال قولون، مال يعني كلها زيوت طبيعية. شلون اسعار انت لو كل واحد سعر الواحد؟ لا لا، هو 30 ملم ب 3000 دينار. ب 30 ملم 3000 دينار هذا 30 الواحد. ملم مو البطل، 30 ملم. 30 ملم مو البطل.